لترسم لوحة الألم والأسى الذي مررتم به. سيدي يا أبا عبد الله، ونحن نرى رفيف رايتك تعتصر القلوب حزنا عليك وعلى آل بيتك الطاهرين. سيدي يا أبا عبد الله، يا ليتنا كنا معكم فنكون معكم فنذود عنكم مع الذائدين. أنت المعزى سيدي يا صاحب الزمان، أنت المعزى سيدي يا صاحب الزمان. سيدي يا ابن الحسن، متى نسمع ذلك النداء الذي سيدوي بكل الأسماع لنقف متأهبين مرتدين القلوب على الدروع مؤتمين بك مستعدين لنصرتك والأخذ بثأر جدك الحسين تحت لوائك مرفوعة أبصارنا إلى رايتك كما نرفعها الآن إلى راية حرم جدك التي سترفع لتعلن الحداد ولبس السواد منادين بأعلى الأصوات: نحن جنودك يا حسين، نحن جنودك يا حسين، نحن جنود صاحب العزاء، وهذه قلوبنا لم تغوها الأهواء. إن فاتنا يوم الطفوف سيدي أرواحنا هذه لك الفداء. لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين. يا شهر عاشورك لك ردنا سير ونطول وقت. يا شهر عاشورك من صباح يا ربوبون نهر النبي هذه الصداع. القمر من شيعة الزهران خشع، القمر من شيعة الزهران خشع. قام يبكي شيعي ودموعاته. يا شهر يا شهر يا شهر عاشور يا شعلك بدر. يا شهر عاشور يا شعلك بدر. بكم يمن هشم من الصدر. ويدري أنا والحرم راحت